مساء الخير، انا المرشده السياحيه ودي قناه هيستوري ستوري. اول مره تشوفنا متنساش تعمل لايك سبسكرايب في القناه، ولو في حاجه انت عايزه نتكلم عنها اكتبها لنا في الكومنتات وان شاء الله هنتكلم عنها في اقرب وقت. والنهارده هنتكلم عن فيلم نادر جدا حصل بسببه شويه خلافات وشويه مشاكل ايام عرضه، وهو سعاد الغجريه. تم عرضه المره الاولى يوم 30 مايو 1928. مده عرضه 100 دقيقه، والفيلم تصنيفه رومانسي. هو من إخراج جاك شوتس وتأليف جاك شوتس، مخرج بريطاني. أما عن طاقم العمل: حسين إبراهيم، عبد العزيز خليل، أمينة رزق، زكية إبراهيم، محمد التوني، فردوس حسن، محمد كمال المصري أو شرفنطح، فؤاد فهيم، وكمان محسن سرحان. الفيلم ده بيحتل المرتبة الرابعة من تسلسل الأفلام المصرية الروائية الطويلة. بتدور أحداثه حوالين عمدة شيخ العرب اللي كان بيحب فتاة غجرية صغيرة جدا في السن، وبيحاول ان هو يتجوزها بالعافية، وللأسف بترفض، فخطفها من الغجر واغتصبها وخلاها تشتغل في السيرك غصب عنها. واول ما اهلها عرفوا حاولوا ان هم يدوروا عليها فترة طويلة وما قدروش يوصلوا لها، واول ما عرفوا مكانها حاولوا ان هم يخلصوها من ايده، ولكن حصلت بعض المشاكل لان كانت ايده طايلة في الوقت ده. وجه واحد انقذها واتجوزها، لان شيخ العرب رفض انه يتجوزها بعد ان اعتدى عليها، ولكن كان حاططها تحت ايده. انت هتفضلي موجودة هنا لحد ما انا عاوز. الراجل ده خلصها من ايده واتجوزها، وهربت علشان ما ترجعش تاني لقرايبها والشيخ العرب. قصة الفيلم ده بسيطة جدا، بتدور حوالين الحب. الحاجة اللي انا مش همتلكها انا هضيعها للكل، بس الحب الاعمى. انا مش هتجوزك ولكن هبهدلك وارميكي، بس مش هرميكي كده، انا هرميكي تحت ايدي، بحيث ان انا كل ما اكون عايزك اخدك وارجعك تاني، بس تروحي لاهلك تعيشي براحتك ابدا، انتي تحت رحمتي انا. قصة الفيلم زي ما حكيتها لكم كده بالتفصيل. الفيلم ده حكايته حكاية. اول ما تم عرضه حصل شوية مشاكل كتار، وحصلت حملة ممنهجة في الصحافة بسبب الفيلم ده، لان الصحفيين أجمعت إن الفيلم ده بيعمل إساءة للمصريين بسبب القصة اللي أنا حكيتها لكم، قصة الاغتصاب وقصة الحب الغير مشروع. ولكن أنا من رأيي إن دي قصة حقيقية، أو ممكن بلاش كلمة حقيقية، قصة واقعية. بمعنى إن الدنيا ياما فيها من بلاوي وياما فيها من أحداث حلوة ووحشة بتمر على الواحد، فمش معنى كده إن أنا لازم أطلع الحلو بس، ممكن أطلع الوحش علشان أبينه للناس إن ده غلط ومش مستحب إن هو يتعامل. فالفيلم ده بالنسبة لي مفهوش أي غلط ومفهوش أي إساءة لمصر، ولكن مصر أكبر بكتير من فيلم تم عرضه لمدة 100 دقيقة. مصر هي بلد من أهم بلدان العالم ومن أهم بلدان الأرض، لأن تم ذكرها في القرآن وتم ذكرها في الكتاب المقدس، وهي بلد مقدسة من جميع الأنبياء. فشكرا جدا لسماعكم الفيديو ده، ويا رب يكون عجبك. ولو عجبك ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب في القناة، وتستنانا في الأفلام اللي جاية إن شاء الله. ولو عندك فيلم عاوز تعرف قصته اكتبها لنا في الكومنتات، وإن شاء الله هنتكلم عنه في أقرب وقت. ولو ليك رأي غير الرأي اللي أنا قلته تشرفنا في الكومنتات وتكتبه لنا. وسلام عليكم.